زيدان روح صيح لابوك. ها ابويا مسافر. لا تكذب لك ابن الارنب، قبل 4 ايام شفت ابوك طب للبيت وبعد ما طلع من ذاك اليوم. يجوز طلع من انت ما موجود كابتن. لا ابو حمودي، انا مخلي مراقبة على بيت ابو ديدان 24 ساعة، وانا اقول لك ما طلع. يعني مخلي كاميرات لو شنو؟ قلت مخلي. وليش تراقبه بزيدان يعني؟ مو هذا غدار ما امن منه. لعد ما عندك خبر ليش ما يطلع من البيت؟ ما اعرف بالضبط، بس اقرب تفكير انه نتوانا كاتلاته ودافناته بالبالوعه. زيدان روح صيح ابوك بسرعة. ابويا نايم. لا ما نايم، روح صيح له. لا ابويا بالتواليت. زيدان خليه يطبون للبيت، وطاح حظك كذبه مثل العالم هم ما عرفت تكذب. هاولك متدتر ببطانيه، يمكن تخبلت رتمي. ما عليك انت. خير ابو زيدان، ايش بيك مريض؟ ما ادري والله ابو حمودي. يا خاف مستبرد شي. لا بالعكس محتار. إيه لعد ليش لاف روحك ببطانيه؟ ما ابو حمودي راح اقول لكم على الموضوع، بس رجاء ما اريد احد يعرف بيه. شنو هسه يا اخوي دحكي؟ ما ابو حمودي انا يمكن حامل. هاي شنو؟ اي واخيرا توتها بيكم مخدود وحبلتك. نص صوتك هي حيوان. راجعت طبيب شي على مود تعرف شنو علتك؟ لا والله ما راجعت، استحي. تمشي وياي لعد. وين؟ اعرف طبيب اختصاصه باطنية كلش فاهم، واكيد راح يعرف شنو علتك. عيني بس نريد حجز باسم ابو زيدان. بسيطة، انطوني الكشفية 30,000. ايش قد؟ 30,000. ليش ايش دعوة؟ انا دوم اراجع يم طبيب بشيخ عمر كشفيته 5000 بس. يما تروح تراجع يمه. نروح له ليش لا؟ ابو زيدان اخاف هذا مو طبيب، تورنتش بشيخ عمر. لا عين طبيب واحسن طبيب هم، وعيادته صايرة بوحدة من الفروع يم السمكرية. دكتور شوف هاي بطني منفوخة ما اعرف شنو السبب. سلامات ان شاء الله، راح اكتب لك تحاليل وسونار سويهن وتعال لي. دكتور اكشف لي بدون تحاليل وسونار رحمة لهلك. لا هالمرة تحاليلك وسونارك ضروريات. عيني ما قلت لي هاي التحاليل ايش قد تكلف؟ اخويا كلها تكلف 35,000. لعد ما اريد، رجع لي دمي يلا. شلون يعني شلون ارجع لك دمك؟ رجع لي دمي بسرعة. ابو زيدان الطبيب قال لك التحاليل ضرورية، ليش ما سويتها؟ ما شفته يقول لي 35,000، خب انا اعرف مختبر على قد الحال يسوي التحليل على 1000 وربع. دكتور هذا الدم سحبته يكفي لكل التحاليل مو؟ اي ان شاء الله يكفي. وهو مثل ما اتفقنا تكلفتهن كلهن ب4000 الا ربع مو؟ اي بلي، وراح ازيد لك عليهن تحليل من يمي. ها خوش، يا تحليل هذا؟ تحليل شخصية. وينك وين شي؟ تشعلك انا راح احل شخصيتك من لون دمك. بارك الله بيك. يلا ابو حمودي خلينا نمشي لو السونار. ابو زيدان ترى السونار هم مو اقل من 15,000. لا يا معود، عند الفتح حلاق عنده جهاز مال السونار، هم اخليه يحدد لي زلفي ويسوي لي سونار هم كلها ب2000 دينار. وين اكو حلاق يفتهم بالسونار؟ ليش مو حلاقين قبل كانوا يطهرون الجهال ويشلعون السون العالم، هسه اكو حلاقين تطوروا وقاموا يسوون سونار هم.